كاع. حبوا نحو غزة جبرية. شو هذيك فدايره؟ ابعار هذه. من 70 وحنا هنايا، من وقت الاب تاعي الله يرحمه وحنا نستغلوا في الارض هذه، انا وخاوتي هنايا. واش نهي السنة ما كاش الغيث، الشتاء ناقصه بزاف، نسقوا فيها شوية بال goutte à goutte، بصح ال sonde هبطت شوية نقصت. كون طاحت الشتاء وقعدتينا المردود يكون انتاج يكون fort على هكذا. مادام ما كاش الغيث السلعة تكون غالية شوية، على بالك في السوق وكاع تكون ناقصه شوية السلعة. طلبوا من الدولة تعاوننا شوية، تجي تشوفنا واش رانا نديروا واش رانا نخدموا، تعاوننا، تجي تعاوننا، ايه تشوف بعينيها، تخرج اللجنة تشوف واش رانا نديروا واش رانا نخدموا، كاش كاع اللي خرج لينا احنا.